في واحد الدوار صغير وسط الجبال، فيه ضباب كيتلاقى مع شجر الزيتون القديم. كان عايش شاب سميتو ياسين. ما كانش بحال الناس ديال الدوار، حيت هما راضيين بحياتهم البسيطة، وهو كان ديما كيسول راسو على العالم اللي كان ورا هاد الجبال. كل صباح كان كيطلع للتلة عالية وكيشوف على الواد، وكيبقى تما ساعات كيشوف الطريق طويلة اللي كيغيب في الأفق. كان كيتخيل المسافرين والمدن البعيدة والأسواق اللي عامرة بالحياة، ولكن ما عمرو شافهم. ومع هادشي كان شي حاجة شادة، يمكن الخوف من المجهول، ولا حيت ما قدرش يخلي امو ديالو بوحدها. نهار من نهارات جا للدوار واحد الراجل غريب، كان باين عليه الدار بزاف ديال السفر، وعينيه عامرين بالحكايات. جلس في الساحة وبدا كيهضر عن المدن البعيدة، وعلى البحار الكبار، وعلى الصحاري فين الريح كتعزف بحال الموسيقى. الناس تجمعوا عليه، ولكن ياسين هو اللي كان متشوق يسمع اكثر. قرب ليه وقال ليه: واش بصح العالم كبير بهذه الدرجة؟ ضحك الراجل وقال: كبير بزاف، ولكن ما كيبانش غير اللي عنده الشجاعة يمشي ليه. ذاك الليلة ياسين ما نعش، بدا كيفكر وكيتقلب هاك كيتقلب ما داهش الناس، وكيدور في الفراش وكيخمم في الهضره ديال داك الراجل. ايوا مع الفجر خدا القرار ياسين، ودع مو ديالو وعينيها مسكينه عامرين بالدموع، وقال ليها غادي نرجع نهار من نهارات. وعطاتو واحد الشال ديالها قديم، وقالت ليه: ديه معاك باش ما تنساش شكون انت. وبدات الرحله ديال ياسين ديالو عبر الجبال، وكانت صعيبه في الاول. الجوع والتعب والخوف وكانوا مرافقينه، ولكن مع كل خطوه كان كيشعر بانه كيقرب لشي حاجه. ودوز من بزاف ديال البلايص، وتعلم ثقافات والعادات جديدة من الناس، وخدم في الفلاحة والتعاون مع الصيادة، ونعس تحت النجوم ما شاف بحالهم. وكل بلاصة كيسمع فيها حكايات جديدة، حتى ولا هو راسو عامر بالقصص. من بعد سنين وصل لمدينة كبيرة حدا البحر، كانت عامرة بالحياة والأصوات. تما حس براسو ياسين تبدل، ما بقاش غير شاب كيحلم، ولا راجل عاش تجارب بزاف. ولكن في شي ليلة هو جالس حدا البحر، تفكر الدوار ديالو والطريق والأم ديالو، وفهم بأن الرحلة ما كانتش غير باش يهرب، ولكن كانت الرحلة ديالو باش يفهم الحياة كي دايرة. ويا سيادي ياسين رجع للدوار ديالو من بعد غياب طويل. المكان بقى كيف ما هو، ولكن هو تبدل في العقلية ديالو، في النفسية ديالو. مهم طلع لنفس التلة، لهذيك البلاصة اللي كان كيجلس وكان كيتفكر الحياة ويتفكر العالم. ولكن هاد المرة جالس كيشوف بالأفق وبواحد الابتسامة،
ولا هو اللي كيحكي الحكايات. الدراري والشباب كيجلسوا حداه وكيسمعوا ليه بإعجاب. من بعد سنين والدوار ولا عامر بالحكايات ديال الشباب اللي رجعوا كل واحد جاب معاه تجربة مختلفة. ولكن كاينه واحد الحاجة اللي تبدلات. الحلم ما بقاش غير الحلم، ولكن الطريق كيمشيو فيه بزاف ديال الناس. ياسين ولا كبير في العمر، الشعر بدا كيشيب، ولكن عينيه بقاو فيهم نفس اللمعة ديالو، داك الشاب اللي كان كيشوف الأفق. من نهارات وصل الخبار